حبا تبسموا خيرا تكلموا وجودوا وارهموا كما محمد. Ikutilah jalannya, dialah guru, selawat dan salam ke atas Muhammad. Ikutilah jalannya, dialah guru, selawat dan salam ke atas Muhammad. Tala'al badru alayna min thaniyatil wada' wajaba syukru alayna madanillahi da. Ayyuhal mab'usu fina jita bil amril muta', jita syaraftal madina, marhaban ya marhaban. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدعا لله دا. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدعا لله دا. طلع النور المبين، نور خير المرسلين، نور أمن وسلام، نور حق ويقين. ساكه الله تعالى رحمة للعالمين، فعلى البر شعاع وعلى البحر شعاع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدعا لله دا. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دا. فيه للجسم شفاء وفيه للروح دواء. أيها الهادي سلام مع القرآن فيه للجسم شفاء، فيه روح دواء. أيها الهادي سلام مع القرآن. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدعا لله دا.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دار جاءنا الهادي البشير مطلقا عن الأسير مرشد السعي إذا ما أطع السعي المسير دينه حقا سراها دينه ملك كبير حوت في الدنيا نعيما وحوت في الأخرى متاع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا بالخير داع حتى هدي الله هات يا نبي المعجزات ليس للاتي مكانا ليس للعزاز إذ الثبات وحد الله وحدا شملا بعد الشتات أنت ألفت قلوبا شفعت للثرى طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع البدر علينا من ثنيات